تخيل معايا رجعتي بالزمن ل 2009 فجأة بان لك هذا الفيديو في اليوتيوب، شنو غادي تكون ردة الفعل ديالك؟ Hi, Walter. I was at the mall today, and guess what happened? I met the most wonderful girl. She kept on looking at me and kept on giving me that look. You know the look. I brought her back to my place. I know she hates cameras, Walter, but I'm gonna show you her anyways. You ready? في اكتوبر عام 2009 اتلاح هذا الفيديو بعنوان Hi Walter، تلاقيت صديقه جديده، وكيبان فيه واحد الشاب كيعاود لصاحبه والتر كيفاش تلاقى مع واحد البنت في المول وكيفاش داها معاه للدار. في المقطع الثاني من الفيديو كتبان فيه واحد المراة مربوطة وكتغوت في وسط واحد البيت، وهنا كيسالي الفيديو بدون اي تفسير. من بعد سنوات غادي يبان الفيديو من جديد في التحقيقات ديال اختفاء الفتاة كايلا بيرغ البالغة من العمر 15 عام عام 2009 في مدينة انتياغو بولاية ويسكونسن. قالت الوالدة ديال كايلا باللي المراة اللي في الفيديو كتشبه بزاف البنت ديالها في الشكل وفي الصوت. من بعد غادي تقوم الشرطة ديال انتياغو بمراجعه اللقطات، واعلنت لاحقا انهم تعرفوا على منتج الفيديو واللي مثلوا فيه، ومن بعد غادي ياكدوا باللي المقطع مفبرك 100% وما عنده حتى شي علاقة بالقضية ديال الاختفاء ديال البنت.